سلام، مرحبا جماعة الخير، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ابو سيف ورجعت لكم بفيديو جديد. جماعة الخير، اليوم الفيديو راح يكون راح افوت الذئاب الوحيد مع شخصية حواء. شخصية حواء، طبعا ادم وحواء انتم اكيد تعرفون من زمان، اول ما نزلنا اللعبة الكل اول شخصيتين في اللعبة ادم وحواء. جماعة الخير، اليوم راح البس ثياب حواء وحواء القديمة وراح افوت game الذئاب الوحيد. فجماعة الخير راح افوت game وراح احاول اخذ منه ال booyah على الخالص، ما راح اخليه ياخذ ولا game، ولكن اذا اخذ مني game جيمين ما في اي مشكلة، فهو راح ينصدم اكيد بلعبي. هاي تاني شغلة، يعني راح ينصدم بلعبي وراح ينصدم كيف انا عم بلعب، يعني شخصية بنت وادم، عفوا شخصية بنت وشخصية حواء القديمة، وكيف هذا اللاعب يعني راح يكون شكله. فهو راح ياخذ يعني راح يتوتر كثير اكيد، يعني واكيد اكيد 100% راح يبعث لي طلب صداقة وراح نقبل الطلب ونحكي معه ونقول له انه عم نصور فيديو ونسلم عليه بنفس الوقت. اما اذا ما بعث لي طلب صداقة فهذا الشيء بيرجع له. جماعة الخير، فما راح اطول عليكم الفيديو كثير. هلا خليكم معنا بالفيديو ويلا نروح على الفيديو. okay جماعة الخير، حاليا عم نلعب. لك ابلع لعيون المتابعين. جماعة الخير، اول جولة لنا، يلا. لا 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 لك لا يا زلمة لا. جماعة الخير، جولة بجولة، جولة إلي جولة إله، يلا. ايه كفو يسعد ديني. جماعة الخير 2-1 لإله، يلا. ولك امعط لك كفو يسعد ديني. 3-1 لإلي، طبعا 3 لإله 1. جماعة الخير يلا. والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة وعمال. افتح يا noob، افتح يا noob، افتح افتح. لا يا زلمة، جماعة الخير غدرني، يعني ما بعرف شيء مو طبيعي، معقول يطلع لي من وراي؟ ما بعرف. يلا okay الوضع relax. اوه لا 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 لا، شب بلش يلعب جماعة الخير، يلا. الله اكبر عليك، الله اكبر عليك يا عمي، يا عمي انك عم نصور فيديو يا زلمة. الله أكبر عليك يا أبو قاسم على شغلك، الله أكبر عليك. يلا جماعة الخير، مثل ما شفتوا صرنا تعادل، يلا. لك جماعة الخير، بشوفكم باللوبي، يلا. جماعة الخير مثل ما شفتوا يعني الشاب كثير كثير بيلعب، يعني انا كمان انصدمت من لعبه، بس لكن يعني كمان يعني انا بلعب، بس يعني جماعة الخير يعني هو حاطط شخصيات اقوى من شخصيتي اول شيء، وثاني شيء يعني هو شخصيته مثل ما قلت لكم اقوى، بطب الثلجة، يعني بحط ثلجة بيتعبى دمه، شخصيات قوية. طبعا انا حاطط شخصية ضعيفة جدا، يعني اجباري راح يصير هيك. بس يعني للاسف هذا هو كان الفيديو. بتمنى منكم يكون عجبكم الفيديو، ويلا نروح على اللوبي، يلا. okay جماعة الخير، مثل ما شفتوا يعني الشاب كان كتير كتير يعني لعيب، بس يعني للأسف انصدم بلعبي، يعني انصدم بشخصيتي، وانصدم يعني انه شخصية بنت و noob عم يلعب معه، ويعني مع انه يعني الشاب يعني كفو عليه، يعني قدر ياخد كمان مني 4 جولات. فمثل ما شفتوا الفيديو كيف كان، بس للأسف ما بعت لي ولا طلب صداقة، يعني لحد الآن ما بعت لي طلب صداقة، ما بعرف عجب هذا هو بس ضايع. ما ما أظن يكون هذا يا جماعة الخير، ولكن راح أغير ثيابي وأغير شخصيتي وأشوف إذا هو ولا لا. ما أظن يكون هو يا جماعة الخير، بس أنا غيرت ثيابي وراح أشوف من هو. لا سكر، لا مو سكر، ما بعرف هو فايت game والله ما بعرف. فجماعة الخير مثل ما شفتوا الفيديو كيف كان. إذا عجبكم الفيديو like متابعة واشتركوا بالقناة ليصلكم كل جديد عن أبو سيف. جماعة الخير لهونكم وصلنا نهاية الفيديو، بحبكم كتير كتير، سلام.